السلام عليكم خوتي خياتي، مرحبا وسهلا بكم. المحل تاعنا هذا وين جاي؟ جاي في بلديه طبينا لا دائرة، وطلع مع قباله تصيب واحد السيام اسمه عزوز عمر، رانا مقابلينه على la gauche. بضاعة اللي نهضروا عليها لهنايا دوكا راهي متوفرة في الشبلي وفي بوينان كيف كيف، même كاين واحد les modèles دخلوا الشبلي ما كاش لهنا في بوينان. نبداو بسم الله ما شاء الله. شد لي محمد ارواح، عندنا ربه في الكاشكول، في الواعر، في القاسح، في اللبني، فراشه ديالك ليك اللون ليك اللوز، قماش تاعها بزاف شباب، qualité خدمة، القماش تاعها بزاف شباب. même تجي لهنا مخيطه، الضربة الاولى خدمنا موديل جاية مفتوحة لهنا بزاف شوية dérangement، هذه ماهيش مفتوحة. في القاصح في القاصح في القاصح. انا هذا الموديل عجبني بزاف من الاخر. les couleurs تاوعو بسم الله ما شاء الله، les couleurs تاوعو كاع شابين. ليك تجيب ال mauve، deuxième couleur، troisième couleur. ليك هذه شحال شابه، السومه تاعها شحال السومه تاعها رعده رعده رعده، 140,000، 140 mille هكذا. زيدي عندنا موديل واحد اخر، زيد لي هذا موديل خدمناه كيف كيف من الاول، يتربط لهنا ب les cordons، قماش تاعو كيف كيف بزاف شباب. الضربة الاولى خدمناه بقماش شوية عين وعقبونا فيه، mais هذه الخضراء دخل بقماش شباب. les couleurs تاعو فيها ال noir، فيه ال rouge، ال bleu وال blanc، وفيها ال jaune. normalement فيها خمسة الالوان هكذا. السومه تاعها دارت 150,000، 150 mille. شحال معامل ال prix تاعها؟ 150 mille. حلو زبابا. زيد لي الموديل هذايا 130,000، 130. les couleurs تاعها دنيا ام دنيا عليك وغاز. زيد لي الروج تاعها، فيها ال jaune وفيها ال vert. اختي العزيزة كيف كيف نعاود لك، السلعة هذه راهي كاينه هنايا وكاينه في الشبلي، سما دوكا تجوزي direct للشبلي تزيدي تسيدي الموديل هذا ما كاينش لهنا. هذا الموديل اللي خدمناه لهنا في بوينان بقى لنا غير ال beige، mais في الشبلي دخلوا les couleurs، دخلت الموف تاعو في القوة في القوة، ودخلت فيها deuxième couleur تاعها في ال rose fuchsia، ولا هنا راهي كاينه في ال blanc كيف كيف. القصيرة تاعها هذه والطويله هذه غدوه باذن الله الرحمن الرحيم. عندنا كيف كيف سروال 250، 250. هذا قادرة تمونطيه مع la veste هكذا، عندك ensemble بزاف شباب كيف كيف. اروح تشوف، زيد لي هذه تاع les poches، السومه تاعها رعده، راك حاكمها صاحبي، السومه تاعها رعده رعده رعده، السومه تاعها رعده. العزيزة 160,000، شحال prix تاعها؟ 160,000. نتحداك تشريها ب 220، انا بحتها ب 180,000 الضربة الاولى، 160,000. les couleurs تاعها كامل disponibles، تجي standard لباسه ما شاء الله. دوكا اللي ما نروحو صاحبي، اللي ما نروحو الباطا للصرف. ايوا عندنا نبداو بسم الله، نبداو في الموديل هذا ونروحو importation. اختي العزيزة حاجة بزاف شابه ماشي local، نعاودها لكم نقولها لكم، importation بزاف شباب، جاي في الفراشة، ال prix تاعو هايل. عندنا فيه deuxième، عندنا فيه deux motifs normalement، كاين ال motif هذاك voilà، عندنا deuxième motif هذا. شوف الشورت تاعو، زيد احكم لي ال prix تاعو، حكموا في الفراشة، les couleurs فيه دنيا من دنيا. السومه تاعو دار 90,000. السلعة هذه وين قلنا كاينه محمد؟ كاينه هنايا والشبلي، وكاينه في الشبلي. عندنا ال motif هذايا 60,000، 60 mille، جاي pantacourt وجاي بال bustier تاعو. les couleurs فيه بزاف، احكم لي شوف bleu roi، شوف يجي بالروج، تجي بال vert، تجي بال rose، فيه بزاف الالوان، بال gris، فيه بزاف الالوان. السومه تاعو شحال قلنا صاحبي؟ 60,000. عندنا بابا زيد لي تشوف هذا، السومه تاعها كيف كيف، شحال السومه تاعو؟ 60,000. فيه les couleurs بزاف شابين، جاي la capuche تاعو، فيه شوف ال bleu، زيد لي gris، ال bordeaux، ال rose وال noir في الاديداس. واعر واعر ولا ماشي واعر؟ حطه. عندنا هذه زيد 80 mille، شحال ال prix تاعها؟ 80,000. 80,000 بابا. اروح زيد لي تشوف، عندنا بيجامه هذه 70,000، جاية pantacourt، les couleurs فيها البوردون، جي فيها ال rose وفيها ال gris. زيد لي الموديل هذايا الفراشة خدمناه الاول، غني عن التعريف، معروف. السومه تاعو شحال؟ 60,000. les couleurs تاعو دنيا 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 ام دنيا. زيد لي تشوف الموديل هذايا باش voilà 50,000، 50 mille بابا. خالتي خياتي يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، نتلاقاو في فيديو اخر وشكرا. قول.